قام بضرب مارادونا وسخر من جمهور برشلونة. لم يلعب أبدا مع المنتخب الإسباني، ولكن قادهم للتتويج. لاعب متميز ومدرب فاشل مع الأندية. ما لا تعرفه عن قصة لويس دي لافوينتي من الشوارع إلى قمة المجد. في يونيو 1961 ولد لويس دي لافوينتي في بلدة صغيرة تدعى هارو في منطقة لاريوخا بإسبانيا. كان الطفل الصغير مولعا بكرة القدم منذ نعومة أظافره. يقضي ساعات طويلة في شوارع الحي يلعب مع أصدقاء. تلك الكرة القديمة كانت رفيقة الدرب الدائم. ورغم كل هذا الحب للكرة ورغم إمكانياته المتميزة، إلى أنه تم اكتشافه متأخرا. ففي عام 1979 عندما كان في سن 18 تم اكتشاف موهبته بالصدفة في مباراة في ملعب الحي. كانت هذه المباراة يا عزيزي هي نقطة التحول في حياة دي لافوينتي، فقد كان من بين الحضور أحد كشافي نادي أتلتيك بلباو. وبالفعل وكما هو متوقع تمت دعوته من قبل مدرب فريق شباب أتلتيك بلباو المدرب إيناكي سايز للانضمام إلى فريق الشباب. كان أبرز ما يميز دي لافوينتي هو الانضباط التكتيكي في الملعب، إذا تم وضعه كقلب دفاع أو كظهير أيسر. وبعد موسم متميز استطاع فريق الشباب تحقيق المركز الثاني في الدوري، ولكن رغم نشوة بناء فريق شاب وطموح، إلى أن الحقيقة أن الفريق كان يرتكز على لاعبين فقط: لاعب الوسط والمدرب الحالي لأولمبياكوس اليوناني خوسيه لويس منديلبار، وبطل حلقتنا لويس دي لافوينتي. في موسم 80-81 وعندما كان دي لافوينتي يبلغ من العمر 19 عام، قام النادي بتصعيده إلى الفريق الأول لأتلتيك بلباو إلى جانب صديقه منديلبار بطلب خاص من مدرب الفريق الأول خافير كليمون. تصعيد منديلبار كان أمر عادي لأنه نشأ في الفئات السنية للنادي. أما تصعيد دي لافوينتي فقد أثار الجدل، خصوصا أنه جاء بعد رحيل الركائز الرئيسية لدفاع الفريق مثل أليكزانكو وإسكالزا، وعدم قيام إدارة النادي بجلب صفقات جديدة والاكتفاء فقط بالتشكيلة الموجودة. كل هذا الجدل يا عزيزي تلاشى بعد المباراة الأولى ضد ريال سوسيداد، والتي انتهت بفوز بلباو ب2-0. هذه المباراة أنهت الجدل حول لافوينتي، ولكن أشعلت حالة من عدم الرضا، خصوصا بعد أن أنهى الفريق الموسم في المركز السابع، وفي الموسم الثاني أنهى الفريق الموسم في المركز الرابع ليحقق المفاجأة في موسم 82-83 بتحقيقه للقب الدوري الإسباني، إضافة إلى التتويج بكأس الملك عام 84 بعد النهائي المجنون بين بلباو وبرشلونة، والذي انتهى بقتال بين اللاعبين وعلى رأسهم مارادونا ودي لافوينتي. بعد سنوات النجاح مع بلباو وتحديدا في صيف 87 وعندما كان دي لافوينتي يبلغ من العمر 26 عام، قرر خوض تحدي جديد وانتقل إلى إشبيليا. هنا واجه تحديات جديدة في بيئة مختلفة تماما. في إشبيليا لعب دي لافوينتي 91 مباراة، سجل 3 أهداف، كان أحدها هدفا رائعا ضد ريال مدريد في ملعب سانتياغو برنابيو، حيث قاد فريقه للفوز بنتيجة 3 أهداف مقابل هدفين في موسم 89-90. تلك اللحظة كانت وما زالت محفورة في ذاكرة إشبيليا الذين عشقوا صلابته وروحه القتالية. وفي موسم 91-92 وعندما كان دي لافوينتي يبلغ من العمر 30 عام عاد إلى أتلتيك بلباو. كانت عودته عاطفية جدا، كأنما عاد الابن الضال إلى بيت، لكنه لم يلعب كثيرا، حيث شارك في 12 مباراة قبل أن يقرر الانتقال إلى ألافيس لموسم واحد، ليقرر بعدها تعليق حذائه واعتزال اللعب في نهاية الموسم. أما بالنسبة للمنتخب الإسباني فهو لعب فقط لمنتخب أقل من 21 عام، ولم يلعب أبدا للمنتخب الأول. بعد اعتزاله في عام 1994 لم يبتعد دي لافوينتي عن كرة القدم. بدأت مسيرته التدريبية مع فريق شباب أتلتيك بلباو في عام 1994 عندما كان يبلغ من العمر 32 عام، فقد كان يعتبر مدربا شابا في ذلك الوقت، لكنه كان يحمل في جعبته الكثير من الخبرة والحماس. كانت أولى تحدياته هي تطوير اللاعبين الشباب وإعدادهم للمستقبل، وفعلا استطاع بناء فرق قوية من الشباب الذين أصبحوا لاحقا لاعبين مهمين في أندية كبرى، ليقرر بعدها في موسم 2000-2001 أن يتولى تدريب فريق أوريرا دي فيتوريا الذي يلعب في الدرجة الثالثة الإسبانية. وبعد موسم سيء
قرر دي لا فوينتي أن يعود إلى تدريب فريق شباب أتلتيك بلباو في الفترة بين 2000 إلى 2011 ليقوم بعدها بالتوقيع مع نادي ألافيس. والغريب أن ألافيس فسخ عقده بعد 3 أشهر فقط. وتمر الأيام إلى 2012 عندما كان دي لا فوينتي يبلغ من العمر 52 عام. جاءت فرصة كبيرة لتدريب المنتخب الإسباني تحت 19 سنة، وبفضل ذكائه التكتيكي وشغفه قاد الفريق للوصول إلى نصف نهائي بطولة أوروبا تحت سن 19 سنة في نفس العام. ورغم الخسارة أمام فرنسا، إلا أن الجميع كان يرى أن هذا المدرب لديه مستقبل مشرق ليحقق بعد ذلك اللقب، وتحديدا في 2015. وفي 2018 تولى دي لا فوينتي تدريب المنتخب الإسباني تحت 21 سنة، فقد قادهم لتحقيق إنجاز جديد بالفوز ببطولة أوروبا تحت 21 سنة في 2019. كانت المباراة النهائية ضد ألمانيا ليفوز بنتيجة 2-1. تنتهي بذلك المباراة ولتبدأ الجماهير بالهتاف باسمه، واللاعبون يحتفلون بحماس على أرض الملعب. أما في عام 2021 تم تعيينه مدربا للمنتخب الأولمبي الإسباني في دورة الألعاب الأولمبية الصيفية 2020، والتي أقيمت في 2021 بسبب الجائحة. وقاد الفريق إلى النهائي ضد البرازيل. فقد كانت المباراة محتدمة، حيث انتهى الوقت الأصلي بالتعادل هدف لمثله. وفي الوقت الإضافي سجلت البرازيل هدف الفوز في الدقيقة 108 لتنتهي المباراة بهدفين لهدف. ولكن رغم الخسارة، إلى أن الفريق كان قد قدم أداء رائعا، وكانت المشاعر مختلطة بين دموع اللاعبين وفرحة الجماهير وفخر المدرب، مشاهد لا تنسى. وفي ديسمبر 2022 وبعد خروج المنتخب الإسباني من كأس العالم في قطر على يد المنتخب المغربي، تم تعيينه مدربا للمنتخب الإسباني الأول. فعلا كانت مهمة ضخمة، لكنه كان مستعدا لها. وأول إنجازاته هي بطولة دوري الأمم الأوروبية 2022-2023، حيث قاد الفريق للفوز باللقب بعد المباراة النهائية ضد كرواتيا، والتي انتهت بركلات الترجيح. كانت لحظة انتصار كبيرة، حيث عاد لويس إلى بلده بكأس آخر مكللا بمسيرة مهنية مذهلة. واليوم في 2024 ها هو في نهائي أوروبا في ألمانيا. كمدرب اعتمد دي لا فوينتي على فلسفة اللعب الجماعي والضغط العالي. كان يركز على تطوير اللاعبين الشبان، ليس فقط من الناحية البدنية ولكن أيضا من الناحية التكتيكية والنفسية. كان يؤمن بأن اللاعب يجب أن يكون كاملا قادرا على التكيف مع مختلف المواقف على أرض الملعب. وأبرز اللاعبين الذين اكتشفهم لويس دي لا فوينتي هم أوناي سيمون، إريك غارسيا، وبيدري، وباو توريس. وفي النهاية، من شوارع هارو إلى قمة الكرة الإسبانية، كان لويس دي لا فوينتي دائما ما يتحدى نفسه ويدفع حدوده. مسيرته كلاعب ومدرب تعكس إصرارا وشغفا لا ينتهي. في نهاية المطاف يظهر لنا دي لا فوينتي أن الأحلام يمكن تحقيقها بالإرادة والعمل الجاد. كلما فكر في الاستسلام، هناك رغبة داخلية تدفعه للمضي قدما. قصته ليست فقط عن كرة القدم، بل هي درس في الحياة عن الصمود والطموح والعمل الجاد لتحقيق الأحلام. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم.